السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا من جديد بكل المتابعين والمشتركين لقناة زكي تيفي. دائما سفيان يتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. تنشكركم وتنشكر كاع الناس اللي تيعلقوا وتيشتركوا في القناة مع باش تكبر العائلة ديالنا، وتنشكركم بزاف من القلب والله الا تنشكركم، وتحياتي لكم. ان شاء الله الفيديو ديالنا اليوم هو الناس اللي سولونا على سوق السيارات المستعملة. نعم، سوق السيارات المستعملة فين جا؟ في مراكش. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على سوق السيارات المستعملة فين جا في مراكش، وغادي نوريكم ال localisation، وغادي نحط لكم حتى ال localisation في لتحت في القناة. كما تشوفوا حنا دابا كاينين في دوار العسكر. هذا شارع الحسن الثاني. هذا بالنسبة لهذا الفيديو الناس اللي تيجيو من مناطق اخرى، تيجيو من مناطق بعيدة مثلا ما عارفينش سوق السيارات المستعملة في مراكش. ان شاء الله هذا الفيديو غادي يكون لهم، وكل الناس اللي بغاو نيت يقتنيو سيارة مستعملة وبغاو يديروا شي دويره في السوق ويشوفوا الاثمنه والاسعار شحال دايرة في السوق. غادي ندير لكم localisation. كما كتشوفوا هذا شارع الحسن الثاني، هذا اللي en face معايا هذا دوار العسكر. كتشوفوا دوار العسكر، هذا الطريق هذا اللي كيجيو منها السيارات من هنا، هادو اللي جايين من هنا. كنحاول ما نبينش الناس في الفيديوهات كما كتعرفوا، انا ندور راسي باش ما نبين. هادو الناس جايين باب زكواله وجايين ديال اسواق السلام. هذا دوار العسكر، تجي حتى تلقى en face مع هنايا دوار العسكر. كما كتشوف en face دوار العسكر كتلقى واحد الدورة على يدك اليمين، على يدك اليمين كما تشوف تفوت station Total. كي تتفوت تلقى واحد الدورة على يدك اليمين كما تشوف. هذه راه الطريق المفترق الطرق اللي تدير المنارة، وهذا شارع الحسن الثاني. تنعاود الناس اللي ما عارفينش localisation، هذا شارع الحسن الثاني. تجي معاه بحال الا جاي من بحال الا طالع دوار العسكر، تلقى دوار العسكر، بحال دوار العسكر على يدك اليمين تلقى واحد الدورة على station. غادي ندورو معاها. سمحوا لي الا كان شوية البرد غادي نديماري، الا كان شوية ديال البرد سمحوا لي. غادي تدور معاها، غادي تلقى واحد الجريدة، جريدة معروفة، هي جريدة هنا كبيرة، جريدة هنا تلقى واحد ال réseau تاع جوج الخيال، réseau تزيد. سمحوا لي الا كان البرد تلقى ديما نحاول نقص السرعة باش يتسمع الصوت. تحاول ديما تخلي هاد الجريدة على يدك اليمين، تخليها على يدك اليمين وتمشي دوار. سمحوا لي الا كان البرد غير تجري باش ما يطولش. هاد البلاصة ديال بريد المغرب تدور على يدك اليمين، كتخلي واحد السوق على يدك اليسار، السوق تدور على اليمين، تبقى ديما داير على اليمين. سمحوا لي الا كاين شوية البرد، الناس سمحوا لي راه ما عنديش mic professionnel اللي تيحبس البرد. الا كنت غادي فوق الموتور خصك واحد المايك باش تسجل الصوت مزيان. وان شاء الله الا شاركت الفيديو مع الناس والقناة كبرات راه غادي نشري مايك ان شاء الله. انت تجي مع الدورة اللي خلينا على اليمين وتجي وتخلي واحد الدورة على اليمين حتى ما تدورش معاها، تبان لك هذيك الكورنه كما تنقولوا اللي كيدخلوا فيها، هذه الكورنه هي تخليها على يدك اليسار، هذه الكورنه كتزيد واحد شوية. الناس اللي خدام راه عارفين بحال قديمة، تخلي واحد البيت كما كتشوفوا. هذا هو سوق، غادي نعاود ندور باش ها هو سوق السيارات المستعملة باش يبان لكم البلاصة. كما كتشوفوا هذا هو سوق السيارات المستعملة في مراكش. هو هذا معنا واحد الفيديو. جيت هادي en face معاها كتخلي واحد الدويره، هو سوق السيارات كما تشوف، هذا هو الباب ديالو. ما غاديش نقرب باش ما نصورش الناس، ما راكم عارفينهم. هذا هو الباب ديال سوق السيارات. نحاول نتجنب التصوير تاع الناس. كما تشوفوا هذا هو سوق السيارات، اي طوموبيل بغيتيها تجي هنايا غادي تدخل وغادي تشوف الاثمنه. جيب معاك شي واحد يعرف يقلب، شي ميكانيك، شي طولي. او تحيات ايزيكي تي في ديما معكم. الا بغيتو تقلبوا على شي مكان في مراكش كتبوا لي في ال commentaire، وانا ان شاء الله غادي ندخل لكم في التعليقات. يلا تحيات سفيان ايزيكي تي في. وبالمناسبة قبل ما نختموا الفيديو، هذا المحجر البلدي القرنة كما كنقولوا، هذه القرنة باش جماعة مراكش، المجزرة الجماعية، مجزرة جماعية. الجالس هنا حدا السوق كله يغتنم فرصة ويجي يشوف المجزرة أو القرنة.